عدنا لكم من جديد مشاهدينا الكرام، وأحب أستغل اللحظات هذه وأهني زميلتي سارة باليوم العالمي للمرأة، وكل عام وأنت بخير، وكل عام وأنت من نجاح إلى نجاح إن شاء الله. وكل عام وأنت بخير. بس في هذا اليوم وفي مناسبة اليوم العالمي للمرأة، محمد أبلا أحب أتحداك في مناظرة شعرية، تقبل أو لا؟ تتحديني بنظرة شعرية؟ أي. يعني عشان اليوم العالمي للمرأة بتتقوي علينا كرجال؟ طبعا، وإحنا قدها يا جماعة. تفضلي. إحنا النساء تاريخنا بالعاليات، خضنا بحار العلم وبحور الأدب. لو كانت أشناب العرب هي الباقيات، يشنابنا لفت على مر الحقب. يا بنت عمي عيشتي قاهي جحيم، من حين مسكتي المسطرة وهذا الكتاب، من حين تعلمتي معاش في النعيم، من حين تعلمتي وانا وسط العذاب. اين الغدا؟ قالت دلا خليك حليم، اليوم تأخرنا معي واجب حساب. وين العشاء؟ قالت معي واجب عظيم، قوم اعمل انت واكسب الاجر والثواب. يا بنت عمي البيت لك واجب قدير، والعلم خليه للرجال اهل الصواب. هيا ارجمي الدفتر وعودي للشريم، وسط الحطب والصاد واسكهي العذاب. انت تغير مني لأني ناجحة، والعلم نور لي طريقي والحياة. انت تريد ارجع لعهد البارحة، عهد الظلام اللي انكوينا في سماه. أدرس وأتعلم وأغدو رابحة، واخدم بلادي وكل رملة في رباه. وادر عليكم يا الرجال القارحة، لا تمكنوناش الرجل ما حد سواه. طول النهار تخزين وأحلام شاطحة، والحلم بالمقيل يوصل لأبعد مدى. من بعدها طنان هموم ضابحة، والحلم الأول والخبر كله نساه. الحلم حقي نص ساعة في الجبال، ويرجع لي دوما بعدها وارجع صحيح. منتين أحلامك بتشطح للسماء، عن خدمة الأوطان والحلم شطيح. خلي الوطن لا تشطحي دلا، هيا ابدأي اخدمي بيتك نستريح. كون اطبخي الغدا في وقته والعشاء، وكثر الله خيرك هذا المريح. واسكهي من المدرسة وهذا الجرى، بيتش هو الأحوج والدرس الجريح. لو بو سؤال كوني اسألي مني أنا، وأنا وعدك أشرح لك الدنيا شريح. شرع بنفسك محنق، احنا داريات. ما يعجبك معجب ولو هو من ذهب. جالس تغالطني بمعاذر واهيات، وتحسب الحسبة وما تطرح نسب. احنا النساء تاريخنا بالعاليات، خضنا بحار العلم وبحور الأدب. قدنا شعوب الأمس كنا بانيات، لصل الحضارة والعروبة والعرب. لو كانت شناب العرب هي الباقيات، لو كان معيار الحضارة هو الشنب. لو شيق احنا بالنجوم متساويات، وشنابنا لفت على مر الحقب. أين شنب، أين وطن، أين نشيد، لا تزاحميناش بالمناصب والمهن. خلي الوطن لنا الرجال اللي نقيه نيران تكوي أعدائه وقت المحن. وإن كان تشتي تشاركينا بالسعيد، لابد شراكة بالمسرة والشقاء. هذا الكريك والمجرفة وهذا الحديد، يلا احمليها فوق ظهرك والبنا. خوضي معانا المعركة وقت الرعيد، من إبلا صنعة تعز لقصى عدن. ولا ارجعي يا بنت عمي للعصيد، يا بنت عمي مطبخيش أكبر وطن. من بلا صنعة عدل لقصى المخا، لخدم بلادي رغم أنف الحاسدين. لحنا مكالف سير اقرا ما جرى، بالقيس وأروى في سطور الثائرين. لو تعصر شنابك لا ما توصل إلى سابع سماء، ويعاونوك العاصرين. ما تبلغوا من فكر أروى ربعها، أو جيش بلقيس ذي لها هم خاضعين. لا يسمعوك الناس لا يقولوا خزاء، أخجل على الأقل من اللي حاضرين. مكنتني أسد وطاهش للبناء، هي رجع رقد محنق احنا دارين. يا بنت بلقيس لك مني أكبر عتب، والله ما غير نمزح ونحلي أيام السنين. انت الشامخة والشموخ لك انكتب، من نسل عدنان وكرب وطه الأمين. ونفز بالمناظرة الشعرية أنا. المرأة اليمنية والعربية لها كل الاحترام والتقدير.